السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. اليوم غالياتي جيتكم بفيديو مختلف عن الفيديوهات اللي مولفين تشوفوها في القناة تاعي على روتينات والوصفات. اليوم راح نشارك معكم في هذا الفيديو التحويسات تاعنا في العطلة الصيفية هذه، ونرجع معكم للأماكن اللي زرناها بزاف شابة، وهي راهي غير قريبة لينا، ما رحنا بعيد، ما ركبنا في الطيارة، ما سافرنا بالفاليزة. ليسونسيال الواحد يبدل الجو ويستغل العطلة تاعو احسن استغلال. كي تكون الخرجة مع العائلة مع الولاد حتى طريق وحدها تكون فيها متعة. نحاولوا اننا نعيشوا اللحظات، حتى ولو كان بسيطة، بصح نخلو في ولادنا ذكريات يتفكروها كي كبروا ونرسخوا فيهم هذاك الحب العائلي. لازم الواحد كل واحدة فينا تآمن باللي بأشياء بسيطة تقدر تخلق يعني أجواء ممتعة هي والعائلة تاعها. ماشي لازم تسافري بعيد ولا تركبي الطيارة ولا تروحي لبلاد واحدة أخرى باش تكسري الروتين تاعك ولا باش تحوسي مع ولادك. مرات الجمال والحب يكون قريب منا بزاف، غير حنا ما نكونوش اكتشفناه. البلاد تاعنا كبيرة الله يبارك وشابة بزاف، فيها كل شيء، فيها البحر، فيها الجبال، فيها الغابات، فيها الطبيعة، فيها الأماكن التاريخية، كل منطقة عندها جمالها الخاص. يعني خيري برك وين تروحي، القرار راهو ليك، خيري برك واش تحبي ولا وين راكي حابة تروحي. أزول أزول، السلام بخير، راكو سلام وقاعد توالين لا فيديو ياكي غاما تكون وي اماتي واشولين نوان اساقيا دي لا فيديو باساقيا خطرا قد مسلاي غاكا كيني ستوث لايفيو. ذاك توالي لا فيديو باساقي ثم خلف افتي قاذي عدان ولاش ديكس لي روسيت ولاش ديكس لي روتين. دونك ني غاسا تبارطاجي غير كنت امكانا إموخانا كوي ولا نغي موخانا كوي تزور غدا كيدي ثمورثيو. عجبني غطاس طاس اني غاساي غرالا اكتي داوي غاكا كيني كلكو فيديو اثنتوالي مثولة كونمتي اهذا طاسي ثني سنن اهذا طاسي قروحان ديجا غرسن. اما ذي تيكزير ثما ذك زوفون اما ذك عكورن اما ذي بومرداس دلس فريمون نسعى غير نكون شبحان طاس. تبغى ذا البحر ذا ذرار ناخذ الغابة ناخذ لي سيت هيستوريك. ليسونسيال وين يبغى نادي يحوس ثمورث الناغ الشباحة طاس مش لما تدير دي لافيون مش لما تبغى ثفاليز ارث كصد الخيق تفوض كان داقيس لقرف كتشوك ذو وراويك بيان سو غادا هدرا. وينو يمي تفكار السواعث وينو يسعينا رتساوي الذي فغار ثمورا النظن غادي زور ثمورا النظن ولا تمورت النار تشبح زعما تصاوب تواشلتي كتقيموض تكسد الخيق تبدل ابحريه. ذوقي كان يد الصح المحسوب نزمر انس فرحي مننا افيك لو مينيموم ان ساعه. دونك قيمت ديدي هي غير ثقرا لا فيديو دواليم لي زيكسترا كاع كون تحاوشا سيا وسيا انتي لي فيديو ادي في الدون ذا شو تبغى ما ندزويرا ما الا ذي عكور نغ دلس نغ تيكزير ليسونسيال ثوفغي وين كل خدمه غير دينا كل يوم تخدم هذه لا فيديو وحدث وتتوي ثرا كان اسابوني مذي لاشاني وخدم في جام جديد لي كومونتير نوان ايوا كنيكيت اي تعاونم واي ثنكوراجيم او نتسرسا اكثر واكثر. حبيبتي اللي لحقت لهاد المرحلة من هاد الفيديو نقول لك ما تبخليش عليا بالجيم والبارطاج وما تنسيش تابوني في لاشين باش يلحقك الفيديوهات الاخرين. وحبيت نقول لكم تاني حاجة،
اذا كنتي ما تقدريش تسافري بعيد انتيا والعائله تاعك، ما تحرميش روحك وعائلتك وولادك من متعه الخرجات. شوفي المناطق اللي قريبه منكم، ديري خرجه صغيره حتى ولو كان نهار واحد برك. خلي ولادك تكون عندهم ذكريات الطفوله، حتى ولو كان بطريقه بسيطه. ماشي لازم الخرجة تكون مكلفة ولا منظمة بطريقة كبيرة، لا لا، مرات غير تحضري شوية أكل هكايا في الدار تاخذيه معاك، بعض الحوايج الضرورية، وتخرجوا وتجوزوا النهار الشباب الله الله وتفرحي ولادك. هنا خياتي قلت لكم شاركتكم البلايص اللي قريبة لينا، واكيد عندكم تاني اماكن جميلة في الولاية تاعكم تستاهل الزيارة. شاركونا بها في التعليقات. بلكاش نهار نروح نزوروها ولا تمدولنا فكرة باش نديرو خرجة جديدة، خصوصا لينا ولا اي وحدة للاخوات اللي راهي تشوف لا فيديو هذه. دونك كما كيدني غايس مازال سلمتي تستهلمتي فينيكس يموخان النظر نسمي قربن. نوي قديت زور مثل ديجا راني ذا فرحت ديجا جمتها ندوي لي كومونتير انا غي نكوني غنسفايدي ديك السن. هذا غيسرح الحال انا غنثني الزور نغما غي في قديد توالي لا فيديو اكن نثني دوالين نغثني الزور. نبدل ثاير كل كي تفيكتيوين كل يوث تسرس امكاني الزور عجبسيت اي تجديك دي لي كومونتير. حبيباتي لحقنا لافين تاع لا فيديو، كنت خليتكم شويه كامل مع الاجواء. في النهايه نقولكم تهلاو بزاف في رواحكم، صحتكم، اولادكم ووالديكم، ما تنسوش الجيم والبارطاج، ومع السلامه.